عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا الفيديو اليوم راح نبني بيت، بيت يا بيت. وشكرا على 1000 مشترك، يعني ما قصرت ويانا. بس يلا، بس انا قاعدة ابدي بالبيت، يعني ما ادري ايش قلت، بس خلونا شباب. يمكن راح يشوف فيديو نلعب بيه قتال، اكتبوا لي بالتعليقات واقترحوا لي محتوى انشره على اليوتيوب شورت. يعني اعطونا اي محتوى ببالكم، محتوى ميم، اشرح لكم قصص اي شي. لا اريد من عندكم لايك، اشتراك، وخلونا نبدأ. اصلا احنا قاعد نبدأ. شباب يعني بس نشرت هذا الفيديو الأخير على الشهر قبل طببني 1000 مشترك، وبس شفت 1000 مشترك يعني فرحت فرحة والله. هذا فضلكم وفضل الله، فضل الله سبحانه وتعالى، وفضلكم وفضلك. أسأل الله أني أبقى عايش على 900، وعلى أساس أقعد اليوم ألقى طعم مشترك جديد. شو فرحة، ما فرحت فرحة كبيرة، ويعني وديت يعني واحد يضوج صدق. طبعا البيت راح ابني قدامكم، انا موديل اللي يريد يبني، وباللون الوردي. ما ادري ليش اختارت هذا اللون، بس اللي اعرفه. يلا يعني من الناس يكون هيجي تطلع هيجي مثل هاي، لا مو مثل هاي، هيجي خلاص. طبعا أول مرة أنشر فيديو العصر، فلا حد يستغرب. أوف الساعة بيش؟ الساعة 30 دقيقة، إيه يعني 5:30، يعني عصر. مو صدق والله، يعني تعتبر عصر. شباب لو تقدرون ننزل ماب بي ضد أخوي، اكتبولي يعني شوف من أقوى. يوم لعبنا قتال يعني ما حد فاز إلا نفس القوة، الدروع يعني لو ما دروع والشيلد هاي الالترا والترايدنت بيها ربتت يا سوا ما اقدر اشيل من عندي والله، يعني طيحت حظ اني. هو قام يشرد قتال 5 دقايق، يعني انا سويت مؤقت. شوف من يقتل اول، قتلني مرة واحدة وانا قتلته مرة واحدة. لا يعني ما شاء الله هنتنا هالايام من ورا صف السادس يقولون، يعني صار ضعيف. ما ادري، بس يجوز بس نتنا، او يجوز اكو ناس ما عندهم نت. نسيت اخلي بابي هنا، يعني شو هالذكاء يا حمود. شباب طبعا سميت قناتي على محمد العراقي بالانجليزي، من حد يستغرب ومن يستغرب هو اسم مو صدق، بس اللي يشوف التعليقات يقول واو، يعني منو قال راح يستغرب احد؟ يعني هو شنو؟ أني ما تعبت لما كتبت محمد العراقي، لا كأنما يعني سهل كتابتها من الترجمة، تقدر تترجم. هسه هاي شوف، تجي هنا، لا شوف تجي هنا دوس هاي ترجمة، تكتب أي شي يطلع لك بالإنجليزي. فيعني مفيد، إنه لذيذ، إنه مفيد للصحة. طبعا البيت ما راح أثثه لأن الفيديو ما أريد أكثر من 10 دقايق، لأن اليوتيوب راح يحالف له رقم موبايل، ف ما أنا من أجيب أنا رقم. الشباب طالب فزعتكم لل 2000 والثلاثة، بس طبعا 10,000 أسوي قنبلة هدية كلش كبيرة. أسوي هدية كبيرة. مثلا تفرحكم، انتم راح تنعجبون. فنريد بسرعة نوصل 10,000 قبل لا تجي المدرسة. لا، هو أنا ما وصل 10,000 قبل لا تجي المدرسة، لأن المدرسة ما بقى لها شي وتجي، يمكن بقى لها 10 أيام. يعني راح تروح الونسة مال اليوتيوب، بس أبقى أنشر، يعني أحاول يكون يعني أنشر، بس مو يوميا. رحت صف خامس ودروس، والخامس صعب يقولون، يعني ما أقدر أنشر يوميا. يحبون قناتي، أنا أدري ما حد يحبها، بس المشتركين بيها بس. يلا أصلا عادي، كل ناس تحبها وكل ناس تكرهها. بس عندي خوش يعني ما اعطاني ردة فعل لما طبيت ألف. ردة فعل ماكو أبد، يعني أنا آسف أعتذر، هذا كله صار. السلبية تجوز. أنا آسفة. واش كل شادر والله رهيب. شباب يعني تابعونا على مدى توصلون لحلمي. إن شاء الله لما نزور ولد خالاتي أقول لهم اشتركوا، يعني يجوز أطلع العدد اللي أريده. كيف يبقى لهم مشتركين وهم موجودين وأنا يمهم اشتركوا والله. لو هم ما ينامون أخذ موبايلاتهم واشترك. بالكم احنا كل شي عندنا عادي. راح أثث أثاث بسيط، ويعني الأثاث اللي أريد أثثه بكيفه. ما أدري ليه دائما كل فيديو أخلي يعني مكتبة تطوير، وأنا هذا السبب ما أدري ليش أعرف ما أعرفه. أوكي. نرجع اللي قدام شوية. شباب هطلب من عندكم طلب بسيط، اشتركوا. بسيط ما يراد لا أي شي والله، بسيطة وألف بسيط، وانتم قدها، انتم قدها وقدود. وين خلي هنا. ما أدري هذا الأثاث بس. شوف شكل البيت من برا، هذا شكل البيت. خلصنا، يعني قيموا لي إياه من 10. أدري مو حلو بس قيموا لي إياه، أو عندي فكرة راح أخلي البيت يطلع حلو. راح أقص وأرجع لكم لما أخلصه. أوكي شباب خلصت، شوفوا لي، شوفوا الجمال، تقبل الجمال. طلع بيت رهيب لون وردي للبنات، يعني اللي يحب اللون الوردي بس. فراح ناخذ آخر فيديو وياكم نومة، بعد لو نايم. وبس لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى عجبكم، إذا عجبكم خلوا لايك واشتراك، وبس مع السلامة.